السلام عليكم، رجعت عندكم حبوباتي. المطلوع تاعي راه طالع voilà حبوباتي، وانا نديرو داخل السني bien sûr هنايا ونخليه تاني يطلع. انا درك وين دخلت في ال marché d'accord خاوتي، انا غطيته وباش يطلع d'accord خاوتي. درك انايا voilà خياتي كيفاش راه طلع bien sûr voilà. وانا حنكسروه، وانا درت هنايا باه نزينو d'accord خاوتي. Voilà انا درت هنايا البيض الاصفر برك مع مغرفه تاع الزيت bien sûr باش نديرو من فوق bien sûr voilà. وانا عندي فرينه، معليش ماشي فرينه تاع الاخر، معليش d'accord خاوتي. وانا باش نحو هكايا برك، نحو هكايا نلمو d'accord خاوتي، حنلمو ونقرصو voilà خاوتي. Voilà حبوباتي، وانا bien sûr جاني طري d'accord خاوتي. وانا نديرلو غير هكايا هادي تزلق على بالكم. Voilà حبوباتي، voilà قلت لكم تزلق. وانا ما عنديش خوتي الاخر هذاك، نسيتو ما شريتوش. انا عم بالي شريت، وانا شريت زوج من هادو الاخرين تاع النيلون هذاك تاع الاخر خوتي، فهمتوني كيفاش. انا مش حابة نعجنو d'accord خوتي، انا نديرو قريصات هكايا برك voilà خوتي، نديرو قريصات هكايا، مش حابة نعجنو بزاف voilà. حنديرو غير هكايا voilà حبوباتي، نحطو هكايا ويطلع voilà. نقرصوه هكايا يخرجوا هكاك ربعه، معليش هكا باش ما يلصقنيش. ها ما رفتش même pas الاخرى هذيك اللي تدير، انا ما حبيتش نطيح له الخميره d'accord خوتي، انا حبيت نديرو غير هكايا باش ما نطيحلوش الخميره voilà. انا normalement مش حابة ندير له بصح والله ندير له شوية d'accord خوتي voilà، هكا ما يلصقنيش. Voilà حبيباتي، نزيد شوية هنايا d'accord، ندير هكايا voilà parce que حنطيبو في الكوشة ونخليه يطلع، نخليه بلايص الاخرين هادوك هما خرجوا ليها، هادو صغار معليش normal d'accord خوتي، معليش انا ما حبيتش نديرو بزاف voilà. باش يطلعوا عندي بزاف parce que راهم كيطلعوا يديروا وحدهم voilà d'accord خوتي. هاك معليش هكايا voilà. نزيد هديه قلت لكم voilà هايك، ان شاء الله ينجحوا d'accord خوتي voilà. حنطيبهم هنايا في الكوشة voilà، نديرهم هكايا برك voilà خياتي voilà. انا واش ندير لهم قلت لكم واش حندير لهم، ندير لهم شوية زيت والبيض voilà، ندير لهم juste هكايا voilà. Voilà كيفاش ندير لهم هنايا. هادو moi صحي d'accord خوتي، انا بالكم كاع واش درت فيه. نزيد نخليه يطلع تاني. D'accord خاوتي، درتو بالفرينه تاع le riz تاع الروز، ودرتو بالشوفان. D'accord خاوتي، درتو بالشوفان ودرتو بالاخر كيفاش يقولوا له، فرينه تاع كي نوصل ليها تروح ليه. خاوتي غلطت، انا درت 250 غرام فرينه تاع الروز، درت 250 غرام تاع الاخر اسمه الشوفان، درت 250 غرام تاع فرينه تاع كيفاش يقولوا له، يا ربي يا ربي نجي عندها تروح، نجي عندها تروح. إرذن كيفاش نقولوا حنا، نقولوا إرذن. ساعات نتفكرها خوتي، ساعات تروح لي. هنا دايرة جنجلان خوتي، voilà درت حبه حلاوة، درت الكمون، ودرت حبه السوده. D'accord خوتي، هنايا هكا نزينهم، راكم تشوفوا ان شاء الله يا ربي ينجحوا. Voilà درت فرينه تاع le riz، درت كاع فيهم ثلاث حوايج، درت فيهم 250 غرام 200. انا رفدت هذاك الاخر تاع الريجيم تاعي نقيس به 250 غرام، فهمتوني؟ انا نديرها هكايا حبيت تتعمر. Voilà درت كاع فيهم 250 غرام. Voilà وهادو ما عندهمش gluten. Voilà انا طبيب قالني البارح، قالني قبل ما نخرج اليوم البارح عقوب عندي، قالني مادام لازمش تاكلي فرينه normale وتاكلي شري تاع الروز وشري تاع الاخر ما فيهمش جلوتين، وتاع كاين بزاف حوايج تاع فرينه، فهمتوا؟ تاع ما تاع الاخر يسمو كيفاش يقولوا له. Voilà خاوتي كيفاش درت لهم انايا، حنخليهم يطلعوا. D'accord نخليهم يطلعوا ومن بعد باش نطيبهم. D'accord خاوتي، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله كي يطيبوا. D'accord خاوتي، ان شاء الله يعجبوكم يكونوا في خاطركم. شكرا.